البنات، زلزال في هذا الموديل، يعني ال prix تاعو سقوط حر direct، tsunami كما قالت لكم كاميليا. هاد الموديل، هاد القفطان البنات كان يدير 880 الف ب la ceinture حديد كما راكم تشوفوا، بالحجره الحرة اللي راهي معمره بالعقيدات من الفوق حتى لتحت عفوا، حاشية doublée وال tissu بلا ما ننساو tissu crêpe marocain و la ceinture اللي تجي acier، ما تحول ما تزول، تسغلوها مع شحال من tenue. كان يدير 880 الف ودوكا راه يدير 520 الف يا البنات، من 880 الف ل 520 الف. حسبوا la réduction شحال. هيا وانتم حسبوا calculatrice القدام البنات. هاد الموديل رايحين تلقاوه في محلكم سارة ديامونتينا Alger، المتواجد في بازار طيبة، الطابق الارضي، مقابل la poste تاع la Montagne، عند l'arrêt métro تينيس. محل ولاية وهران، بولفار ماسكارا، عند ال guichet تاع الراكس، تحت la poste تاع المدينة جديدة. محل ولاية البليدة، boulevard du 20 متر، عند الكاتشيومة تاع السيم. محل ولاية سيدي بلعباس، rue موغادور. محل ولاية الجلفة، الجلفة الجديدة، مقابل مسجد الرحمن، la ligne تاع الصياغة. ومحل ولاية تلمسان، باب الجياد، مقابل la maison comptoir.